وسي سعيد، دابا الفران اش تقولي نتوما؟ الفران. الفران تنقولوا له بوجيهه. بوجيهه، زعما بوجيهه. وتيقولوا الاولين بوجيهه، بقينا تنقولوا بوجيهه. بوجيهه زعما عنده فم. عنده فم واحد. في واحد الجهه. في واحد الجهه. زيد، الخبز كيجي. الخبز ما تيحميوش بداك الشيء ديال العود لا شي حاجه، عا بداك البريو ديال البهايم. كيجي. الخبز تيجي مقرمل، تاكليه بوحدو. وحدو بلا. الخبزه لما كانش غير الرويده ما قاديش. حيد بالك، هذا الفران. هذا الفران. الفران كتقولوا ليه بوجيهه. بوجيهه. بلاصه التبن. بلاصه التبن تنقولوا لها القاعه. فين الدراس هادشي؟ اي. فين درسوا؟ لا، كل واحد عنده واحد المساحه ديالو تيحط فيها الصيف ديالو، تيقول لي دير القاعه. وهاد القاعه كيخص يكون فيها الصفا مع الحجر. لا لا، تتكون غير تراب ومنكوشه معوضه مصوبه. مصوبه. مصوبه وملاقين بها. تحط فيها التبن ديالو. نقيه. نقيه. زيد. تحط فيها الفلاحه ديالو. اسم ديالها القاعه. هذه سميتها القاعه. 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 زيد، بلاصه فين الخزين؟ اش كتقولوا لها انتم؟ البلاصه فين يكون فيها الزرع اللي يكون حي، اش كتقولوا لها تاني؟ هذاك ما كانوش هادشي ديال المواكج، ما كانش هادشي ديال البري. اش كتسمى؟ كانوا الكوار. كتسمى المطموره. شتو سميوها؟ الكور، وكاين اللي كان لاباس عليه داير المطموره، حافر المطموره. المطموره شحال يكون فيها من مترو غرق؟ تيكونوا فيها 8 مترو على 4، 8 غرق على 4 عرض. علاش زعما كتكون غارقه؟ باش تهز واحد القدر ديال الزرع بزاف. شحال؟ 4 الخيشات، 5 الخيشات؟ ايه، كان السيد اللي كانت عنده المطموره تتهز 10 طون. وين هو واش هي كتكون في الحجر باش ما يتخالطش مع التراب ولا شنو؟ لا، الكاع ديالها تيفرشوا ليه التبن. الكاع ديال الارض. ديال الارض. زيد يفرشوا باش ما التبن. تطلعش ديك التراوه. ها زيد، والجناب ديال الجناب ديالو تيبقى غير الحيط. الحيط؟ غير الحيط. وخصها يتملس. ما تيتملس ما والو. واش؟ غير داك بحال التابوت، داك الحجر تيقولوا ليه الفكرون. ما تيخسر لا فلاحه لا والو. والو. كاينه مطموره تهز 10 طون، كاينه مطموره تهز 5 طون. هذه كتسمى المطموره. المطموره. زيد. والناس الفقراء كانوا دايرين القور. القور شنو القور؟ القور تيبداو بالمقدار ديال التراب. زيد. تيطلع فيه واحد 3 مترو. زيد. وتيشوش الفلاحه، تيشوش القمح ولا الزرع من الفوق، ودير ليه واحد التقب، واحد السراقه لتحت. السراقه هي الثقبه. الثقبه. زيد. هذيك السراقه ملي تيبدا يجبد، تيجبد منها، تيكون دايرها على الجدر ديال الكاع. هذه كتسمى القور. القور. الميضع ديال، بعد كيجي الماء ملي كانوا الخيام كيقول لك يديروا الحداده الماء ما يدخلش، اش كيتسمى عليه؟ هذاك تيتسمى تيقول ليه، تيوني الماء. اش كيتسمى هذيك؟ كان اما يدير فوشي لوني. اش كيتسمى؟ لوني. كيوني. تيوني الماء ما يدخلش للخيمه. يدير مسرب خر فين يدير يسرب؟ مسرب. يخرج شارو. برا. شارو تيقول شارو. زيد. تيدير شارو تيكب الماء لشي بلاصه فين يخرج الماء. هذا كيتسمى شارو. لوني. لوني. زيد. او الا كان، سميتو كاع كان شي فايض كثير، شي ما كثير ولا شي حاجه، كان شي تيدير الشطب ويدير فوق الخشلاع ويدير فوق الحشيره ديال الدوم. زيد. الماء تيدوز من التحت. الضاله ديالكم اش كانوا يقولوا لها؟ الضاله. الضاله كتكون بالعود. الضاله ما كانش هادشي ديال الضالات، كان السيد اللي لاباس عليه السقف. السقف والورقه والجيزه. الورقه شنو هي الورقه؟ الورقه والجيزه هي واحد العود تيكون مقاد بلانص. زيد. والكوادر. زيد. داك الكادر تيقولوا ليه الجيزه. زيد. دابا تيقولوا المادريه. زيد. بكري كان تيقولوا الجيزه. والورقه هي ديك السلخه، سلخه على سلخه فوق ديك الجيزه. زيد. وباش يدوزوا فوق التراب. يدير فوق التراب وتيتقلها. من الفوق كان التراب ومن التحت ملي تدخل تتصيب غير ديك الورقه والجيزه مزوقه بصباغه. والحيط كيكون عريض، اش كيتسمى هذاك؟ بالتابوت ولا شنو؟ كانوا الناس بكري ديال التابوت، ولكن واحد الوقت طوروا ولا الناس تيبنيو بالحجر. شنو هذاك؟ الحجر. الحجر تيدير فيه 50 سنتيم عريض. زيد. ما كانوا لا بودرات لا والو، على الحجر ما يشد والغيش. فيه بروده، ما يشد فيه صهد. ما يشد فيه بروده، ما يشد فيه صهد. اش كيتسمى هذاك؟ هذاك تيتسمى البني ديال الحجر. وين هذه اللي قلتي واحد الكلمه قلتي الناس اللي كانوا ما في حالهمش كانوا تيبنيو المقدار. بالمقدار على الغيس. الغيس تيصاوب البريك ديال المقدار. زيد. تيدير الحيط فيه 50، واخا تصب الشتا واخا يكون الصاد ما تيديش والو. والو. داكشي زين اصاحبي. كان داكشي كانت فيه البركه وكان جين وكان فيه، كان فيه حتى العلاج. كان فيه الدواء. كان فيه الدواء. كان الداخل اللي في وقت البرد تيكون سخون، في وقت الصهد تيكون بارد، وتيكون فيه واحد الراحة. والبلاصه اللي كيكونوا فيها البهايم شو يقولوا لها؟ البلاصة اللي تيكونوا فيها البهايم ما كانوا لا كوارا بكري لا والو. شو يقولوا لها؟ الدراقه. سميتها؟ الدراقه. ولا الزريبه؟ الدراقه. الزريبه بوحدها. شنو هي الدراقه وشنو هي الزريبه؟ الدراقه تيكون السيد داير ليها المعراض، موقف المعراض غارسو في الارض وداير لك صباص مسقفها. زيد. وتيدير فوقها السطب تكون باردة. زيد. دابا صبحوا شوية المواكز الكواره. والزريبه شنو هي؟ الزريبه هي داير بها حيط. داير بها حيط ولا داير على السطب كيدخل ليه البهيم. واخا. والميضع اللي كيكونوا فيه الدجاج شو يقولوا ليه؟ العش. كيتسمى العش ديال الدجاج. العش ديال الدجاج. جيد. بلاصة البيض. بلاصة البيض. كيطرقوها الدراري. هاي هاي. كانوا مطورين العيلة ديال بكري ما تخلي الدراري ولا عارفه الدجاجة الوقت اللي تتبيض عاد تسمع قوقات وتمشي ليه العش. الجري. الجري. قبل لا يقبسوها الدراري الصغار. قبل ما يقبسوها الدراري الصغار. زيد. ولا دروك راه تطورت. شو ولاو يديروا؟ الدجاجة دايرين لها قرشون ما تبيضش عند الجيران. الدايم الله اخويا. النخيض هذيك اللي كينخذوا فيها سميتها. الشكوى. الشكوى. الشكوى ديال الجلد. زيد. بطانه ديال المعزه. بطانه ديال المعزه. تيكون مولاها صنايعي. زيد. تيدبوغها بالعرعار. زيد. وتيخمرها. زيد. تيعقد لها الفم ديالها وتيديرها شكوى. الشكوى تيشريوها الناس موالين البهيم. زيد. وتيديروا لها التواقد. عواد. هما العواد اللي كتكون معلقه فيهم. معلقه فيهم. باش تبدا المرأة تنخض. تبدا المرأة تنخض. زيد. كان اللبن ديالها لذيذ. البنزين. البنزين والسمن كان زايد. تاكل عليه صباعك. تاكل عليه صباعك. ديال رجليك ولا ديال يديك؟ ديال يديك. اش لحقك رجليك تاكل برجليك ولا بيديك؟ ما ربنا يكون عندك الدفاع. الوقت. زيد. الدروكات تطورت. ولا علاطات. حيد بالك قلت لي المراة كتحيد الزبدة لهيه وتدوز اللبن لجهة اخرى. اللبن كيديروا به التشيشه وشيكوك ولا الشاط يعطيو للجيران. الدروك رزق الدراويش ولا مدينة جوج. شكون؟ رزق الحليب واللبن داتو المحلابه. زيد. سيد تشبح حاتي على المراة قطر كمل 10 يطرو. زيد. والماكله رزق الدراويش داتو الثلاجة. كان بكري السيد يدير الصدقات شد المرقه يفرق على الجيران غتصبح خاشره. اليوم ولا تيشدوا الطعام يديروه في الميكا ويديروه في الثلاجة، اللحم يديروه في الثلاجة طيب يبقاو ياكلوا فيه شيبانه، تا بنادم بقى بريء حتى حاجة ما كاينه. سي سعيد شنو هي الثانية؟ الثانية شنو هو الثانية وشنو البير؟ البير هو اللي غارق بحال المطموره هو فيه الماء. الثانية كان بير ودايرين فيها فرفاره عالية. الفرفاره لا شليقه؟ هذيك الفرفاره كانت دايرها فرنسا مخلينهم فرنسا راه بقاو عاد لهنا. زيد. هذيك الفرفاره كانت تدور البرد وتطلع الماء. زيد. هما كانوا مسمينها الثانية. وانتم اش تقولوا لي الناس القدام ديالنا حنا ديالنا كانوا دايرين حاجة اخرى كيدور الحمار ولا الناعوره ولا شنو؟ لا هذيك اللي كانت تدور الحمار كانت واحد دايرين العود. زيد. ودلو الرحى. زيد. دايرين واحد الرحى. زيد. الحمار تيدور مغمضين ليه عينيه. علاش زعما علاش يغمضوا لي عينيه؟ باش ما يخافش ويطيح في البير. زيد. تيدور وديك الرحى تدور وتطلع الدلو، هما تيخوفوا واحد الشريس. زيد. هذيك هي كانت يقولوا ليها، هذيك تيقولوا ليها الثانية حتى هي ديال السقي. زيد. والثانية ديال الشروب كانت مخليها فرنسا فرفاره. راه باقيين دروك بعض الفرفارات راه باقيين في المغرب، دروك كاين اثارات باقيين في المغرب. الناس ديال القبيلة كانت عندهم الكلمة واحد الوقت. كانت عندهم الكلمة. هي الكلمة كانوا مسمينها ماشي كلمة، العهد. العهد. والعهد كانت يتجمعوا في الجامع ويعطيو العهد في الجامع. يعطيو العهد في الجامع. لا زعما في الجامع. في الجامع بيت الله بحال حلفوا. الراجل اللي عطى العهد بحال حلف ما يعوجهاش واخا يمشي للحبس، واخا يبغيو يعطي واحد في ولادو. قلت لي الناس كانت عندهم الكلمة. كانت عندهم الكلمة العهد. والكلمة ما تطيحش. الكلمة ما تطيحش. ولا طاحت الكلمة تينزلوا عليه. منين ينزلوا عليه؟ تينزلوا عليه يخرجوه من الجماعة ولا يوكل القبيلة. كيفاش يخرج من الجماعة؟ ما يبقاش معاها، الا كان عرس ما يجيش، كانت زرده ما يجيش، تيبقى معزول بوحدو. تيتفرش. هذا يتفرش. ما رضاش يدير النزول، يوكل القبيلة. يوكل القبيلة كاملة. القبيلة كاملة الجماعة. 40 خلق ولا 50 خلق. يحرم ما يخرج من الجماعة. يحرم ما يخرج من الجماعة. يعود شيطان على خاطره. على خاطره، شيطان على خاطره. زيد. وإلا بغى يرجع مع الجماعة خاصو يوكل القبيلة. هذاك الشيء علاش بنادم كيخاف ويروم الخط. ايه. هذا كنت شنو الدراري الصغار اش كنقولوا لهم؟ كان الحيا الا كانت جماعة من المومه الياشون، الدراري الصغار تيقولوا لهم الياشون. ياشون، والناس اللي فيهم القجمه يقولوا لهم تشافر، تشافر بحال داكشي ديال اللي كاين ديال المعلمين، ديال البناية تيكاليو بهم. زيد. وكان فيهم الحيا. الراجل قلت لي مي الدراري الصغار ما يدوروش، قال عنده 13 عام 14 عام ما يدورش بالجماعه، الا صابوا معاهم رايحين يبعد عليهم. والماكله؟ الماكلة تتاكل الجماعه، عاد لا شاط لي يمشي وما ياكلوا، ما شاط لي يمشي ياكلوش معاهم. وما كاينش اللي ينفنف. ما يرمش. ما يرمش، اللي يرمش ياكل. هو يجي عندنا هذاك السيد، السلام عليكم السلام، سلموا عليه الناس، كال شرب، الخيل بغى يركبو. هو ما عندوش العود. هو ما عندوش، قال لهم عطيوني عود الركب. ما بغاوش. حتى واحد ما بغى يعطيه. قال لهم عطيوني عود. يا ودي الله يهديك، رانا بغى يركب، رانا ما ركبش راه نتمحن. والو واحد بغى يعطيه العود، هو يدوز مسكين وهو يبرك ريح. الخيل مشاو الراس تاع المحرك، يلا بسم الله بالي والحافظ الله. عاقل ورا المكحل، هو يتم دايز من قدامهم تحش والصربة تخسر. عاد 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 عاد. الصربة خسرت حتى داز من قدامهم دحش. بحال الفال. صافي. صابهم الفال زين. رجعوا ثاني لراس المحرك، يلا بسم الله قادوا الخيل بالي والحافظ الله. زيد. ها هي ثاني، ها راه المكحل نادوا الخيل تم دايز الدحش. ثاني بطل. ثاني. خسرت. خسرت. شي حاجة هادي واقيلا سيدي أحمد يمكن ذاك اللي غضبناه. اللي ما عطيناهش يركب. ما عطيناهش يركب. عيط لي، عيط لي. نزل يا فلان عافاك، نزل. عطية العود. وهو يركب. سلام بي صافي، أراو الخيل ها هي ناضو. علمو. غادي ناضو الخيل، بدا هو تيتقلب، يدوز من تحت الكرش العود ويدور ويمشي من القدام ويرجع من اللور. خرج البارود، هو يلقاه المقدم تاع الجماعة. قال لي واه تبارك الله على سيدي أحمد. تبارك الله على سيدي أحمد. قال لي واه سيدك أحمد راه ولا دحش، هو اللي كان تيتسيف ليهم. سبحان الله العظيم. قال لي سيدك أحمد راه ولا دحش. زعما بهدلتوني. وعاد عنقوه وداخلوا عليه، وعاد نزرية، عاد سر. باقي عندي المكحلة، باقي عندي باقي عندي دابا المكحلة. باقي عندي المكحلة، باقي السناح، باقي كل شيء باقي.